السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا دكتور أحمد عبد الخالق، طبيب أمراض التخاطب. النهاردة إن شاء الله معادنا مع حلقة جديدة من كلامي أونلاين. هدف سلسلة كلامي أونلاين هي تعليم أمهات التوحد كيف تقوم بتدريب طفلها بنفسها. هدفنا في هذه السلسلة إن احنا نوصل معلومة ببساطة جدا لأمهات أطفال التوحد. بنحاول بقدر الإمكان إن احنا نقدم المعلومات نظريا وعمليا، بحيث إن احنا هنبتدي نشرح خطوة معينة وهنجيب فيديو عليها واشرح لكم إزاي بنطبق الطريقة معاها. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على إزاي تقدر تخلي طفل التوحد يبدأ في الكلام. دي مشكلة بتقابلها كتير جدا من أمهات أطفال التوحد، إن طفلها ما بيتكلمش نهائي. وازاي نتغلب على المشكله ديت هنحاول نشرحها بشكل بسيط. اول حاجه لازم تبتدي تعرفوها كويس قوي، هو طفل التوحد بيرفض الكلام ولا لا يستطيع الكلام. لما نيجي نشوف اولاد التوحد هم متقسمين قسمين. 80% من اولاد التوحد يرفض استخدام الكلام، وهناك فرق كبير بين يرفض استخدام الكلام كويس وبين لا يستطيع الكلام. فاغلب اطفال التوحد لا تريد وترفض استخدام الكلام في التعامل رغم قدرتها على الكلام. الجزء الثاني اللي هو 20% من اطفال التوحد هو فعلا لا يستطيع الكلام، ولكن المشكله عندهم بتبقى ان هو لا يميز صوته، لا يجيد استخدام صوته، وبالتالي لا يتكلم. ودول ليها طريقه مختلفه في التدريب هنتكلم عليها ان شاء الله في حلقات تانية، ولكن النهارده تركيزنا على 80% من اطفال التوحد التي ترفض استخدام الكلام. ببساطه شديده جدا اطفال التوحد لا تريد استخدام الكلام، هو وضع لنفسه نظام في التعامل مع بابا ومع ماما يحصل به على ما يريد، اللي هي البكاء، الرمي على الارض، وفي بعض الاحيان ضرب النفس، بحيث ان هو يقدر يضغط على الاب وعلى الام ان هم ينفذوا لهم اللي هم عاوزينه. عشان تبدا وتخلي طفل التوحد يبتدي يتكلم، لازم الولد يبتدي يحس انه مضطر انه يتكلم، انه ملوش حل تاني ان هو يتكلم. فاول حاجه عشان تعمل الكلام دوت ان انت لازم ترفض التعامل باسلوبه. بمعنى ايه؟ من النهارده هتبتدي تحط قانون جديد: ماما لا تستجيب للبكاء، ماما لا تستجيب ابدا للصياح والصراخ وضرب النفس. هذا اسلوب فاشل ولن يستطيع ان يوصل المعلومه، ولن يجبر ماما انها تنفذ المطلوب. عندما يجد الطفل نفسه ان هو الطرق التي تعود عليها في طلب ما يريد اصبحت غير فعاله، اصبحت غير مجديه، سوف يبحث على اسلوب اخر. وهنا ياتي وقتنا ان يتم مساومته على طلباته. يعني ايه مساومته على طلباته؟ الفكره بشكل مبسط جدا. طفل التوحد يريد شيء ما ويريده بشده كويس، وفي نفس الوقت هو يكره التوحد. القصه هي قصه ميزان. يعني ايه ميزان؟ لو حبه للشيء اقوى من رفضه للكلام هيوافق انه يبتدي الكلام. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انت بتعمل معاه مقايضه، هذا مقابل هذا. هتتكلم هديك اللي انت عاوزه، مش هتتكلم مش هديك اللي انت عاوزه. والقصه هتبقى بهذا الشكل. طبعا في البدايه هو هيرفض ويبكي بشده ويحاول بقدر الامكان انه يضغط على ماما عشان تنفذ له طلباته، لان مبداه لا اريد الكلام. انما يفعل كل شيء ليحصل على ما يريد بدون الكلام يجد انه فشل، وفي النهايه يجد نفسه مضطر الى انه يبدا في الكلام ليحصل على ما يريد. ده باختصار شديد جدا. الكلام ده ممكن عند امهات كتير قوي يكون صعب تنفيذه، ولكن معانا فيديو هيشرح لكم بالتفصيل ازاي نقدر نقوم بالقصه دي. Today we started with 3 steps for working on communication. The first one was finding something he likes, and something that he likes enough that he's going to try to talk for. Tristan loves the swing, so we use that to provide opportunities for him to say swing. Just push him a little bit and get him involved in the activity, and then stop the swing and say swing. Okay. Woo! This is the highlight of his day. Yeah, so let's stop him, and now try to prompt it. Swing. The second step is prompting him to talk, and the third is rewarding him for any attempt or any good word. Swing? Swing? Tristan, swing? I want him not to swing too much without saying it so he doesn't think. Oh, I'm sorry. Oh, gosh. Come here.
Come on, let's go in the house. Let's go play. We have to keep giving him opportunities and keep working at it. Tristan. Cookie. Look at me like you're betraying me, you know? The important thing is that if he does get upset and is trying other things like crying, that they don't give it to him. I know, this is the hardest part. The first few words are the hardest. Deirdre did a great job. I felt like it was very difficult for her to see him cry. But he has to learn that if he cries, it's not a good way to communicate. Tickle, tickle, tickles. Tickle, tickle, tickles. Tickle. It's important that he learns that he's got to try to say the word in order to get the item that he wants. Tickle. Tickle. That's the first word I think that he said on command. So it was such an exciting moment. Tickle. زي ما انتم شفتوا في الفيديو كويس، القصة كلها بتعتمد على 3 مراحل. أول مرحلة إن أنا أبحث عن محفز، شيء الولد بيبتدي بيحبه كويس. نمرة 2 ببتدي أديله جزء صغير منه مجانا وبعدين أسحبه منه وأبدأ بعد كده في المساومة على الكلام. هيبكي وهيرفض، أنا سوف أصر على موقفي، لن يحصل على شيء باستخدام البكاء ابدا كويس. هحاول معاه مره مرتين 3. في المعتاد طفل التوحد بياخد في المتوسط حوالي 2 أسبوع حتى يستسلم في النهايه ويبدا في الكلام. وارجوك سيدتي الكريم كويس، لا تقولي لنفسك انه لا يستطيع الكلام او لا يعرف الكلام او لا يفهم الكلام، هذا عار تماما عن الصحه. اولاد التوحد في الاغلب اطفال اذكياء جدا جدا، عندهم درايه جيده جدا بما يدور حولهم، فلا تقولي انه لا يعرف، خاصة إذا بدأنا في سن معقول. يعني أنت عشان تبدأ في المساومة ديت أفضل سن ليها من سن 2.5 كويس لغاية سن 3 سنين ونص 4 سنين. من بعد 4 سنين ممكن تطبق الطريقة ديت، لكن لازم تبقى عارف إن الولد سنه كبير وبالتالي مقاومته هتبقى أكتر، فبالتالي هيحتاج إصرار ومقاومة منك أكبر، فالقصة مش هتخلص، مش هيبتدي معاك في 2 أسبوع، ممكن توصل لغاية شهر. ولكن القصة ليست حرمان تام، لازم تتعامل بذكاء مع طفل التوحد. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انت يجب ان تستخدم الاغراء، بمعنى تعطيه اول جزء مجانا، وليكن على سبيل المثال الطفل مثلا يحب شوكولاته، اعطيه اول جزء مجانا، ولكي يكمل يجب ان يكرر الكلمة المطلوبة. يريد ان يخرج، اجعله يلبس ملابسه كاملة، وعلى باب البيت اطلب منه انه يكرر معاك الكلمة. اذا رفض التكرار يبقى ماما هتخرج وهتسيبه، وهكذا القصة هتيجي بهذا الشكل. برضو من الحاجات اللي بتساعد جامد جدا وهو وجود أخ لي ننفذ الطريقة معه في البداية. بمعنى لو ليه أخ هتطلب منه ان هما الاثنين عايزين شوكولاتة، هتطلب من أخوه اللي هو اوريدي طبيعي وبيتكلم ان هو يكرر كلمة، الولد هيكررها، هتديله الشوكولاتة، وبعدين تبدأ بعد كده في الولد اللي هو عنده توحد. الطريقة دي سهلة وفعالة جدا، ولكن محتاجة إصرار من الأم، محتاجة قوة من الأم، إنها لازم يكون عندها يعني إصرار إن ابنها لازم يتكلم وتبتدي تحاول معاه، ولازم تبقى حاطة في بالها إن السبب الرئيسي إن ابنها ما بيتكلمش هو رفضه للكلام. ابتدوا، وان شاء الله اوعدكم ان الطريقه دي هتبتدي تجيب نتيجه معاه، وباذن الله بالتوفيق باذن الله. دي الحلقه الثانيه من سلسله كلامي اونلاين لتعليم امهات اطفال التوحد، وان شاء الله تباعا هبتدي ننزل فيديوهات جديده. لو ليكم اي تعليقات او اي سؤال انا تحت امركم في التعليقات، وفي انتظاركم باذن الله سبحانه وتعالى. مع السلامه.